السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. جديد تاعنا تاع اليوم في محل الصيكان ببومعطي، طريق ال marché تاع بومعطي. هذا المحل كنت درت لكم فيه عدة جولات، راح نخلي لكم الجولات السابقة في صندوق الوصف. إن شاء الله تعجبكم الجولة تاع اليوم. اليوم راح نخليكم مع شرح صاحب المحل. ما تنسونيش ب j'aime la vidéo والاشتراك في القناة لأول مرة تزور قناتي. السلام عليكم، انا جبنا لكم جديد خياتنا. ها وراه جديد، toujours الحانوت تاع بومعطي en face ال marché. كاين البرادا هذه ب100,000، هاي ب100,000 هي و trois pièces. Sac à dos تاع بنات صغار 50,000. هاي pochette هذه تاني 50,000، toujours l'importation، ما نخدموش local. هادو كاع 50,000. كاين الصواري هذا ها وراه 100,000. كاين ها sac 50,000 sac toilette. كاين هذه sac banane 60,000. كاين هذا ها وراه 60,000 l'importation تاني. وكيف كيف. هذا كامل 60,000. كاين كابا 100,000 ثاني l'importation. كاين الآما هذا 110,000 l'importation في ال cuir. 2020 كاع جديدة. 110,000. كاين الكبير هذا 110,000. وراهو في ال cuir تاني l'importation. كاين الشانيل هذا 100,000. كاين هذا Louis Vuitton 100,000 فيه سبتة طويلة تاني، هام les couleurs تاوعو كاع. هادو كامل ب100,000. كاين هذا تاني sac كبير ب100,000 فيه كاع les couleurs. المهم غير جديد، toujours جديد toujours. كاين sac à dos ها وراهو ب140,000. كاين ال sac الكبير هذا تاني 110,000 l'importation في الجلد تاني. كاين هذو منا 70,000. هذو ب100,000 تاني. كاين الكابا هاي وراهي 65,000 l'importation toujours. كاين هذا 90,000. هذا منا 100,000. هادو كامل ب100,000. هادو كامل ب100,000. فيهم les couleurs les modèles وكاع l'importation. كاين هذا ب65,000. راهو فيه les fermetures من الداخل من برا. كاين السبتة 45,000. هذا تاني جوتشي 60,000. Porte-monnaie كاين 15,000 20,000 25 35 45. كاين هذا تاع la monnaie تاع الصرف. 15,000. كاين هكذا هذا تاني 100,000، موديل جديد، هذا كامل ب100,000. كاين Zara او à la mode تاني ب100,000. كاين هذا تاني بال porte-monnaie 90,000 شانيل. هادو هما كامل les couleurs تاعهم. هذا ب90,000. وهادو les porte-clés اللي تشري علينا من عندنا نعطولها حبه. كاين هادو ب50,000، راهم تاع الريش ب les couleurs. كاين هادو ب60,000. هادو كامل 50,000. كانت هذه الجولة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. حبيت برك نوضح لكم هذا المحل اللي يبيع بسعر الجملة، يعني اللي حبت تدي تبيع تعاود البيع ولا للمحلات. كاين بزاف اللي يسقسوني على محلات اللي يبيعوا الجملة. هذا المحل يبيع بسعر الجملة، يبيع لكم بالقرو باش تعاودوا البيع. هذا المحل كل اسبوع تقريبا يجيب جديد، يعني نحاول باذن الله كل اسبوع نصور لكم جديد تاعو هكذا باش قبل ما تروحوا ليه تشوفوا واش كاين جديد في القناة. ما تنساوش تدعموني ب j'aime la vidéo، ما تشوفوش الفيديو وتخرجوا هكذاك، ديروا لي j'aime باش تطلع la vidéo، تطلعها في محرك البحث في اليوتيوب. وما تنساوش ال partage، بارطاجوا هاد la vidéo كامل حبابكم واصدقائكم في مواقع التواصل الاجتماعي هكذا باش تكبر الاسرة تاعنا ونلحقوا 100,000 abonnés، 100,000 مشترك. ونشكر كامل المشتركات تاوعي في القناة الوفيات اللي دايما يشجعوني بالتعليقات تاعهم. خليكم في امان الله وحفظه، نتلاقى في جولة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا في احسن الاحوال، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.